السلام عليكم متتبعي القناة، مرحبا بكم في درس جديد. هذه القناة ديالكم ايزي كونطا، معكم الأستاذ علاء الدين. اليوم إن شاء الله غنطرقوا لدرس جديد اللي سميتو l'analyse financière. L'analyse financière se compose de parties. Il y a l'analyse comptable plus l'analyse d'exploitation. اليوم إن شاء الله غنطرقوا l'analyse comptable اللي فيها le bilan financier et le passage du bilan comptable au bilan financier via un tableau qui s'appelle le tableau de redressement de reclassement. كنظن كلشي عارف لو طابلو دو ريدريسمون ريكلاسمون اللي هو مشهور بالدر تي ار ار. فهذه هي الجمله اللي كانوا كيطرقوا عليه التلاميذ. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نجاوب على جميع الاسئله اللي عندكم، اللي منها سي كومون فير لو باساج، سي كوا ان بيلون فينانسيي، سي كوا ان بيلون كونطابل، سي كوا لو طابلو، il se compose de quoi, c'est quoi un total comptable, un total financier plus les ratios, de quoi s'agit-il. انا ما بغيتش نحفظ لي راسيو، مي بغيت نفهمهم نجاوب عليهم نهار الامتحان. بزاف انا عندي بزاف ما يدار، يعني من الاول ديال ليكزام انا كنحفظ لي فورميل كنحفظ. فانا اليوم كنقول لك ما كايناش الحفاظه، فاليوم ان شاء الله غنحاولوا نفهموا شنو هو هاد لابارتي اللي من الدرس ديالنا لاناليز فينانسيير. بقاو معنا مشاهدينا، مرحبا بكم. فانا التلاميذ الاعزاء غادي نشوفوا لو بيلون كونطابل وغنشوفوا لو بيلون فينانسيي. Alors, le bilan comptable, pour le passage entre le bilan comptable et le bilan financier, قبل ما نعرف le passage ديالهم خصنا نعرف c'est quoi un bilan comptable et c'est quoi un bilan financier, c'est quoi la différence entre les deux. Le bilan comptable كيف ما كنعرفوا حنا كاملين فهو qui se compose من l'actif passif. Alors l'actif ديالنا c'est l'actif immobilisé, actif circulant, plus هنايا c'est la trésorerie active. Par contre, le passif, c'est le financement permanent, le passif circulant et le trésorerie passif. فهنا كيكون هو عنده des comptes اللي هو détaillé. Par exemple, كنقول لك هنايا عندي matériel de transport, matériel de bureau, matériel informatique. Alors هنايا le stock de marchandises, matières premières, alors produits finis. يعني كيكون en détail, يعني كيكونوا فيه les postes en détail. هنا كنقول لك سي كوا ان كابيتال، هنا لو فورنيسور بوحدو، الدي اي اتسيتيرا. هنا انا كنحاول كندير دي كونت اللي نتوما كتعرفوهم ديجا. دي اي سي لي ديت داكيزيسيون سور ايموبيليزاسيون. الوغ هنا كيكون ان بيلون كونطابل لو بلو ديتايي، يعني كيكون ماتيريال ترونسبور. باغ كونطخ لو بيلون فينانسيي ما عندوش هو هادشي كامل، يعني ما شغلناش حنا. لان اول حاجه pour une définition, une petite définition du bilan financier. Le bilan financier normalement utilisé soit pour avoir un emprunt, un crédit auprès d'établissement bancaire ou bien établissement de crédit. يعني الا بغيت ان كريدي فبالنسبه للبنك ما شغلهاش واش عندي اون فواتور او موبيليي دو بيرو، ما عندها ما ندير بهادشي. فلا بنك كتقول لك شحال راس مالك، شحال عندك ديال لي بيان دورابل، شحال عندك ديال لي بيان نون دورابل، شحال عندك في لا تريزوري. يعني ماشي بالضروري لا تريزوري، لا راه في لاكيس في القابيطه في المجر عندي 100 درهم وفي البنكه عندي 200 درهم. كتقول شحال عندك تاع فلوس 300 درهم سالينا. يعني هذا هو لو بيلون فينانسي. او بيان بور ابورتي دي نوفو اسوسي، يعني ان نوفو اسوسي ما شغلوش حتى هو شحال عندي في التيروار، عندي 100 درهم 200 درهم عندي في لا بنك. لا، فلاسوسي كيقول شحال عندك في لا تريزوري، يعني في لا ليكيديتي شحال عندك تاع فلوس. جمع لي كلشي، ما تبقاش تقول لي هنايا لا حقا راه عندي بنك، عندي كاس، عندي واحد لو شيك نتسنى فيه، عندي واحد لو شيك عاطيه. نو، هادشي ما عندوش هو به غرض. هذا هو لو بيلون فينانسي، لا ديفيرونس ما بين لو بيلون كونطابل et le bilan financier. Mais pour le passage entre le bilan comptable et le bilan financier, خصنا بعدا نعرفوا لو بيلون فينانسي لي ديتاي ديالو باش نعرفوا كيفاش غندوزو لو بيلون فينانسي. فهنا غادي نحاولوا ان شاك كلاس اننا نديروا ليه ان بتي ديتاي ديالو. في هذا لو ديتاي باش يبان لينا مزيان لي كلاس نعرفوا شكون هما بالضبط. فهنا غنبداو بلو فينانسمون بيرمانون. لو فينانسمون بيرمانون في الاصل ديالو tout ce qui finance l'entreprise. Tout d'abord le passif. كيف ما الناس كيعرفوا كاملين le passif c'est lui qui finance l'actif. يعني le passif ce sont des moyens de financement et l'actif ce sont des biens اللي هما الممتلكات ديال l'entreprise. الممتلكات ديال l'entreprise les moyens de financement وسائل التمويل ديال l'entreprise. فمن ضمن وسائل ديال التمويل ديال l'entreprise كيف ما قلنا كنقسمو او نيفو فيرتيكال، فكنعاود نقسم لو بيلون ديالي او نيفو اوريزونتال pour avoir deux parties. يعني لا بارتي اللي غنسميوها حنا une partie qui est durable
durable كتعني لنا في la comptabilité plus que 1 an, et une partie qui est non durable هي هذه اللي غادي ou bien momentanée الا بغيتو تسميوها. فاون بارتي اللي معروفه بانها موان دان. فبور لا بارتي اللي هي بلوس دان ان اللي كنلقاو فيه لو فينانسمون بيرمانون سون دي مويان دو فينانسمون. فانا كنمول لونتربريز ديالي بدو دو زيليمون كي سون دورابل. سوا غيكون عندي اول حاجه اللي كتعرفها لونتربريز هما لي كابيتو. الوغ لا نسميهم لي كابيتو بروبر ou bien capitaux propres et assimilés, ou bien l'entreprise avec un emprunt. يعني غادي نمشي ناخذ ان كريدي من البنكه، وهذا الكريدي من البنكه ملي انا بغيت نشري دار، بغيت نشري كونستركسيون، بغيت نشري ارض، ما يمكنش تسلفني البنكه المده ديال اقل من عام، فهي غتسلفني البنكه المده ديال اكثر من عام اللي هي دون فاسون دورابل. فهنا فين كنحولوا لي زومبران اي اوتر كونت اللي حنا دابا نعرفوهم، كنحولوهم باش ما كيبقاوش سميتهم امبران، كيولي سميتهم دي ديت. دي ديت بما انهم دورابل كنعطيوهم واحد السميه ديال الونغ دي ديت الونغ تيرم. فهاد لي ديت الونغ تيرم نورمالمون كي سو كومبوز هاد لي كابيتو بروب. دابا نشوفوا لي كونت كل واحد الكونت ديالو. فهنا عندنا لو فينانسمون لو باسيف سيركولون. لو باسيف سيركولون فهو دليل على انه هنا عندنا لو فورنيسور كما قلنا لي ديت داكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون دي اي. هنا فهاد لي ديت فهما كلهم كنجمعوهم كاملين وكنسميوهم دي ديت. كي دايرين هاد لي ديت بما هم قل من عام دي ديت ا كور تيرم. فاسمحوا لي بالنسبه للناس ديال البكالوريا، فبالنسبه للتريزوري باسيف كيجمعوه مع لي ديت ا كور تيرم، يعني حتى هو كيولي سميتو ديت ا كور تيرم. يعني كنجمعوا لا ديت ا كور تيرم شكون هما؟ كنجمعوا لا كلاس 4 بلس 55. مي بور لي زيكول اللي هما سوبيريور يونيفرسيتي ايتترا لي كلاس بريبا كنهضر على باك بلس 2 باك بلس 5. alors فلي تي بي le trésorier passif qui كيخليوهم ابار، يعني لي ديت ا كور تيرم يسوفي يكونوا غير مع لا كلاس 4 اللي هي فورنيسور لي ديت سور اكيزيون اللي هي باسيف سيركولون. فهنا كنظن انني نكون ساليت اون بارتي اللي سميتها لو باسيف وعرفت شكون هما لي زيليمون ديالها، ومن بعد غادي نرقمهم نحاول نعطيهم دي نخدموا بالروبريك. كاين الناس اللي ما عرفونيش شنو قلت روبريك ولا هذا. فانا كنقول لك لو بروميير شيفر سي لا كلاس، بحال ملي كنقول لا كلاس 1 سي لو فينانسمون بيرمانون. ملي كنقول لك 11 هذا سي لو روبريك. ملي كنقول لك 111 هذا سي ان بوست. وملي كنقول لك 1111 فهذا سي ان كونت. علاش كنسميهم لي كونت؟ لانهم يسو كومبوز دو 4 شيفر. كنسميهم بوست لانهم يسو كومبوز دو 3 شيفر. كنسميهم روبريك parce qu'il se compose de 2 chiffres, et là les classes ils se composent d'un seul chiffre. Alors هنا حنا غنخدموا بلي روبريك اللي هما qui se composent de 2. par exemple مثلا les capitaux propres فانا كنعرفهم بانهم كيكونوا سواء في 11 ou bien في 13. يعني الا جمعت لي 11 et les 13 بجوج فهنا غنعرفهم بانهم غيدخلوا في لو كابيتو بروبر etc. Alors هنا بالنسبه ليا الاكتيف ايموبيليزي، فالاكتيف ايموبيليزي اللي هو سي لا كلاس 2. Alors tout ce qui est classe 2 فهو actif immobilisé. لأن علاش؟ فأنا هنايا ما عنديش مشكل ما بين ان تيران matériel de transport et mobilier de bureau ou bien matériel de bureau. هنا ما كاينش مشكل. مي لو بروبليم فين عندي؟ لو بروبليم عندي فاش؟ في لي تي بي. فأنا بغيت نعطيك واحد الفرق ما بين لي تي بي اي لي تي في بي. فهذا مزيان انني نعرفهم. تريزوري اكتيف نحاول ندير هنا. Alors لي تي بي نورمالمون ناويه تشريهم لونتربريز عندها لانتونسيون انها باش تاخذ بور بارتيسيبي اون تيتر دو بارتيسيباسيون بور بارتيسيبي ا اون اوتر انتربريز. بحال كيف ما شاهدنا كاملين بالنسبه نعطي ليكزومبل ديال ميديتيل مع اورانج. الوغ اورانج شرات ميديتيل ما شراتش دي زاكسيون، حيت انت كان عندك الحق انك تشري دي زاكسيون ديال ميديتيل، ما هي شرات دي زاكسيون بور بارتيسيبي في لونتربريز. شنو بارتيسيبي؟ لا ما عجبتنيش هاد السميه غنبدلها، لا هاد اللون الاحمر ما عجبنيش
نحاولوا ليموني. لا مثلا البلاصه فين حنا لا سيتوياسيون ديالنا فين كاينين ما عجبانيش، حنا مبغيناش نبقاو في كازا، راه نمشيو لطنجه، راه نمشيو للعيون. يعني هنا يعني لا استراتيجي كتلعب باي حاجه في لونتربريز، بحال الا كتحيد لها سميه وكتولي هي بلاصتها. يعني صافي انت سيري بحالك، انا اللي غنولي جو ديريج هاد لونتربريز اللي هنا اللي سميتهم لي تي بي. باغ كونطخ لي تي في بي فهنا دي تيتر اي فالور دو بلاسمون، فانت عندك واحد شويه ديال الفلوس ما عارفش شنو دير بهم، كتقول انا نستثمرهم في دي زاكسيون يرجعوا لي بان نوت ريفوني، اي ابري لوت ريفوني فهنا اما عندك ان غان او عندك اون بيرت. فهذا هو الفرق بيناتهم. مي هنا ما عندكش ليدي انك تبارتيسيبي، عندك ليدي انك غير تشري، الغرض ديالك تربح او تخسر، واللي شاط غادي تدخلوا لونتربريز ديالك. فهادو هما لي دو زيكزامبل. فهنا بالنسبه لو بيلون فينانسي سوا لي اسوسيي سوا لا بانك بور افوار دي انفستيسمون ايتترا. الوغ هنا فهي ما عندهاش علاقه، كيقول لك بان الكلاس دو كلهم دي بيان ديالك، فهم كلهم فلوس، فاحنا غنعطيهم دي فالور سميتهم دي فالور immobilisés. Des valeurs immobilisées. Par contre, l'actif circulant اللي هما واحد 3 د العناوين اللي هما مشهورين كيتصدروا الصفحات ديال الجريده الرسميه. فهنا كاينين منهم سواء كنهضر على 35، سواء كنهضر على لو 31 لو ستوك، سواء كنهضر على لو 34 اللي هما لي كريونس. الوغ هنا كنجيو كنقولوا هاد الاكتيف سيركولون اللي هو كي سو كومبوز دو 3، شنو هي العلاقه ما بيناتهم بثلاثه ولا ما بيناتهم بجوج؟ شنو هي لا ديفيرونس اللي كتفرق بيناتهم بثلاثه؟ فالجواب سهل جدا، اللي هو ديما كنعطيه التلاميذ عندي وكنخليهم انهم يفكروا شويه، ولكن ما غاديش شويه سسبانس. انا كاين اون ديفيرونس انتر لو ستوك اي لي كريونس اي لي تي في بي. فشنو هي العلاقه ما بين ستوك وما بين تي بي ولا كريونس؟ فهما كلهم ان اكتيف سيركولون. شنو ان اكتيف سيركولون؟ دي بيان اللي هما داخلين وخارجين. تقولي بحالاش؟ نقولك بحال لو كليون كنعطيه السلعه كيعطيني فلوس، كنعطيه السلعه كيعطيني فلوس، دخل خرج بوندون دون فاسون نون دورابل موان دان. لي تي في بي فين ما كنشري اكسيون شاك اني شاك فين داني هو لو جور دانفونتير، فانا كيعطيوني لو بيلون ديالهم واش ربحوا او خسروا، تبيع او ما تبيعش. فهنا كل عام دخل خرج. ماشي بحال لي تي بي كيف ما قلنا، لي تي بي انا صافي شريت الشركه غتبقى عندي دون فاسون دورابل حتى النهار اللي غنديسيدي انني نبيع لا سوسيتي كلها. لي ستوك حتى هما كندخل ستوك، مثلا ندخل دي فوتر دي ماركور نعاود نبيعهم، ندخلهم نعاود نبيعهم، فهذه دون فاسون نون دورابل موان. هذا كلهم عندهم واحد لو بوين كومون اللي فيها سيركولون كي سيركول في لونتربريز، ماشي بحال ايموبيليزي ثابتين. فهنا لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم، فلو ستوك انه كتشريه لونتربريز وكيبقى عندها، كتشري لونتربريز كيبقى عندها، يعني يقدر تخسر فيه شويه يطيح الثمن. مثلا حنا كيما كنعرفوا فاش كيقرب رمضان التمر كيطلع الثمن ديالو، يعني الا عندك شي ستوك ديال التمر راه طلع الثمن ديالو. ملي كيفوت رمضان التمر ما كنبقاوش نتسوقوا، يعني شنو كيطرى ليه التمر كينزل الثمن ديالو. ملي كيقربوا الحفلات والاعراس الذهب كيطلع الثمن ديالو، ملي ما كنبقاوش نتسوقوا ليه الذهب كينزل الثمن ديالو، وهي غاديه. مي هنا لو ستوك ديما كنقول انا لو ستوك كيبقى عندي في لونتربريز، عندي يعني ما كيضيعش ليا. باغ كونطخ لي كريونس اي لي كليون ملي كنبيع لك انا ماركور وكتمشي بيه نتايا عاطيني ورقه سو فورم دان شيك، ماشي كيعني ان راه عطيتيني شيك راك غتخلصني وانت عاطي. راه كاين الناس اللي كتفرق الشيكات غير كتفرق، يعني من غدا ما بغيتش نخلصك بسلامه، دعيني يا سيدي تشديت في الحبس، المهم ما نخلصكش. انا ما شغليش فيه هو، انا شغلي في لونتربريز ديالي. ملي كنعطي الفلوس يعني ولا كنعطي واحد السلعه للكريونس، فهذيك السلعه ما كتبقاش عندي، يعني يقدر هاد الكريونس اللي هو كليون يديكلاري فايت، الا مشات ديكلاري فايت يعني انا كنولي في واحد لو ريسك كبير. فهنا لونتربريز في البيلون فينونسي فرقوا ما بين لي دو ريسك، سواء هذا عندك ريسك قليل انك ستوك كيتباع غدا ولا بعد اي حاجه كتحطها للمارشي باش تباع فهي كتباع، غير حاجه اللي ما نضمونهاش انك واش غتجيب فيها ربح او لا غتجيب فيها خسران. مي الكريونس اي لي تي في بي من غدا انا نحط لي زاكسيون نقول لك الشركه ديكلارات فايت، يعني ما غنرجع ولو درهم واحد. كريونس عطيتو السلعه ما عطانيش ديكلارا فايت، ما نقدر نرجع درهم واحد. يعني هنا فين لقاو داروا اون ديفيرونس في لاكتيف سيركولون. فهنا سماو لاكتيف سيركولون ديالهم لو ستوك
سي اون فالور ديكسبلواتاسيون اللي هي كنستعملها ونسموها سي اون فالور رياليزابل اللي هنا ا رياليزي او بيان دي بينيفيس ا رياليزي واش حقوا من الارباح ديالنا. فلا تريزوري اكتيف كيف ما حنا قلنا قبل ما شغلناش شنو درتي ك ك باغ اكزومبل واش عندك فلوس في البنكه عندك فلوس لا كيس فانا عطيني اون جلوبال شحال عندك في لا تريزوري اللي هي في لا ليكيديتي السيوله. فهنا تريزوري اكتيف سميتها سي الريبريك 51. ابري غادي نشوفوا كنظن اننا حنا فهمنا شنو هو لو بيلون فينونسي. من بعد غادي نحاول ندير لو بيلون فينونسي ونشوفوا دابا لو باساج ديال الطابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاس. فهنا غنشوفوا ريزومي بسيط داكشي اللي درنا في البيلون. فبالنسبه تو سكي هذا هو لو طابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون. Alors qui se compose des éléments. Valeur immobilisée, c'est la classe 2. C'est quoi une valeur immobilisée? C'est l'actif immobilisé, tout ce qui est classe 2. Valeur d'exploitation 31. Alors, c'est quoi une valeur d'exploitation 31? C'est le stock. Alors, 34, 35, on a soit une valeur réalisable ou bien les créances. Alors, on a cette créance, même si d'ailleurs inclut les TVP qui sont créances, valeur réalisable. 51, c'est la trésorerie, alors c'est une valeur disponible. Le 11 et le 13, c'est les capitaux propres. Les capitaux propres. Les 14 et les 15, normalement 14, c'est les dettes de financement. Les 15, c'est les provisions pour dépréciation, bien les provisions durables. Enfin, nous sont des dettes à long moyen terme. Mais les renonçons une partie de la provision, les dettes long moyen terme. La classe 4, 55, c'est les dettes à court terme. Alors, on a les dettes à court terme. Là, le tableau d'Yann, est sous forme d'un bilan. Alors, le bilan d'Yann, qui se compose des éléments. ما بغيتكمش نهار الامتحان انكم تصدموا وتقول انا مولف كنخدم بالستوك. فهنا تقدر تخدم بالستوك، تقدر تخدم لا فالور ديكسبلوطاسيون، تقدر تخدم ب هنا بور لو باسيف كيبقى لو ميم، مي هنا يقدروا يقولوا لك تريزوري او بيان فالور ديسپونيبل. فانا ما بغيتكش حتى نهار الامتحان وتشوف هادشي اللي كاين. انا هنا غادي ندوزو ان بتي اكزرسيس. خليكم معنا في لو بتي اكزرسيس اللي نقدروا نفهموا به سي كوا ان طابلو دو ريدريسمون ريكلاسمون. سي كوا لا ديفيرونس انتر ان ريدريسمون اي ان ريكلاسمون.